بس بشكل مغاير. المفيد، هل حيقدر حتى هو يفوز بالنعم؟ شدوني، نحبست شدوني في ميدان الشهداء، واقف زي الناس عادي جدا، ما فيش اي مشكله. في ناس صوروا درس وصوروا معي، يعرفوني وكذا، امسي غني في راب، فما شكله ما عجبهم شكي موضوع، رفعوني للحبس. خشيت الحبس. الحبس كانت مشكلتي اني انا نغني في راب، واني انا متسفه في اغنيه القديمه وكذا، فالحبسه جت في الوقت بدل الضايع. هي معناها انا كنت مسيب الحاجات هذه كلها، راسم احياء جديده، بنفتح حوش كذا، ويعني حتى التسجيل، حتى الموسيقى كنت جابد عليها شويه، فجت في الوقت بدل الضايع. هي بعض النضج متاعي، مش في الطياش نفسه اللي كنت فيه زمان، لكن بعض النضج متاعي. جت الحبسة، ما عرفتش أنا عشاني بالضبط. نحبست 11 شهر و 18 يوم، يعني عام سنة قعدت في الحبس. المكان اللي كنت فيه أنا طبعا ما كانش فيه لا تليفون ولا كان فيه أي شيء، ما كانتش فيه حياة. كان حبس حقيقي، معناه كنت في حبس مع البناس، عشت الواقع، حاولت نتأقلم في المكان اللي أنا فيه، حاولت نعيش ونتعايش معاه، عشت وتعايشت معه والحمد لله، فامتحان من ربي هو. مشيت للنيابة، روحت من النيابة، اخذت أفراج طبعا، الحمد لله ربي فرج عليا. خشيت للحبس على أساس ناخذ أوراقي مشون النزلاء، باش نروح. قالوا لي طبعا قريت، فتحت، أنا إنسان غريب، أنا إنسان غريب جدا، الحاجة جت بالعكس. قالوا لي قالوا لي تعال نبوك شوية. خشيت لي مكتب قعمزت، قالوا لي أنت متجوز ولا عازب؟ قلت لهم أنا ما عرفت روحي متجوز ولا عازب، معلق. أنا قريت فتحت يعني بنت ناس نباه وتبيني، ودرت حوش وبنيت شقتي وتعبت وكذا، وتوا كان عرسي، أنتم حبستوني قبل عرسي بأسبوع. قالوا لي إحنا طبعا جتنا ورقة قبل 3 شهور فاتوا، هاك خود الورقة هذه شوفها اقراها. خذيت الورقة قريتها، لقيتها قرار طلاق من المحكمة، اني انا لازم نطلقها. فاني انا فرض علي نطلق قبل ما نتجوز، يعني شوف غريب، طلقت قبل ما نتجوز. قلت لهم هذه ورقة جايتكم، علاش من 3 شهور ما قلتوا ليش؟ قالوا لي احنا خفنا على مشاعرك، انت محبوس وبنزيدوك يعني فوق همك هم تاني، بنقولوا لك راهو حتى انسباتك والبنت اللي تباها ما عادش تبيك، خلاص تخلت عليك، وهذه الورقه واحنا نبوا نطلقوك. فسبحان الله طلع المكان الموحش والحبس اللي انا كنت فيه هذا احن من هي علي انا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يحفظكم ان شاء الله. قدم لنا نفسك. انا سراج الدين بوسنانة، امسي ميغو. من ليبيا، من طرابلس. مرحبتين بك. عايش بنغازي ومصراتة وطرابلس، يعني مش قاعد في مكان واحد. مرحبتين. كل مره في بلاد. سيدي ليبيا. اصحابي كلهم في كل بلاد، قصدي وما نمشي عندي حوش. يا سلام. يعني مسيرتك الفنيه لها فتره في المجال هذا. لي فترة أنا أغني في راب، أنا عندي جمهور وعندي ناس تسمع لي وعندي كذا. موهبتك موهبتك من الطفولة و من الطفولة. يا سراج، أنت شنو السبب اللي خلاك تجي تشارك في البرنامج ليبيا ستار؟ ولا هو السبب أن مش إني أنا نبي نكون ليبيا ستار، أنا عندي جموري وعندي شعبيتي الحق، لكن المكان الوحيد هذا اللي يبي، والبرنامج الوحيد اللي يبي يوصل صوتي لهالبا، ناس ما زال واخدة فكرة على الراب غلط في ليبيا، مش فاهمين الراب. يمكن غلطنا احنا زمان، قلنا راب، قلدنا الاجانب، درنا حاجات يعني كنا صغار، كنا طياش وكذا، فهم فهموا الحاجه هذه بالعكس، واحنا تم لما كبرنا نضجنا، يعني
غيرنا الفكرة هذه في روسنا، قعدنا نعطوا في حاجة هادفة، نتكلموا باسم الناس المتهمشة، باسم الشوارع، باسم الشباب، باسم الناس اللي في الحبس مظلومة، باسم كده، يعني نعطوا في حاجة كويسة الناس مازال ما تبيش تقتنع. فحطيت في راسي إن برنامج ليبيا ستار ضروري نمشي له، لأن صوتي يبي يخش لي كل حوش، نبي نغير فكرة هالبناس الداخل. الله عليك، الله عليك، الله عليك. يا اه اوكي. تفكيري مش نظيف، ترتي في راسي خمش، مرات نقول بنقعد مرات نقول بنهش، من غير قضية نقضي، شوف الحكرة والعوج تحت قفل مصدي، نتعي ربي عجل في الفرش، نفسية زيرو العقلي وش ولو شو حزينة، قلوب سودة خب تسوس ما تسوس في تركينا، العلم ماليش قيمة ما يسوى شي حنينة، اخي عالدنيا تفي مش ناها قدامك يماما، حسب الله معلنا غضوة يجيكم داري، اليوم عمد في بحركم غضوة بتغرقوا في بحوري، الكورة تخش في ملعبي والعجلة دور شاري، قولوا الجمهوري عندي لسان وعندي سم فسطوري، نعرف نسلك اموري ونعرف كيف نجيبه، نعرف كيف ناخد حقنا، نعرف روحي نصيب عدوي، نعرف كيف نوصل فيه وكيف نصيبه، لما نرشك صبع فانا توا يعرف عيبه، الحبس بدات تحبيبه معشي بي يرخيني، نستنى في ساعة الفرج والفرحة امتى تجيني، مايك استنى في البرة والشارع يبيني، لقد ما عطيتها الدنيا الكلبة ما تبيش تعطيني، هات البيرو خليني نعبر على اللي شفته، نعبر على الواقع اللي قدامي يعني عشته، ما جبت الشي من خيالي كله واقع صاير، نحكيش علي روحي بس نتكلم في الداير، نقول بلسان ولاد البلاد اللي عاشوا في نفس الواقع، انا في الحبس وقضيتي نجم ساطع، ما يبوش الحر اللي يقول في الحق وباين، يبو الكذاب وملاطع اللي زيهم يكون خاين، يبونا زي ما تربوا هم على السمع والطاعه، واحنا مستحيل نديروا حاجه الا بقناعه، اعطيني ولاعه واعطيني بنزينه، خلي ندير زي البعزيزي خلي نوطولة المدينه، خلي تخش بعضها ديما معش نباها تتهنى، اخي طاحت بها ما عادش فيها طعم وصنة، اكتح فشن تستنى من الوطن وعفنا، ما صح وجه اللي غنى وقال لي بيا يا جنة، وهموك بالحرية علموك النفاق كله وهم كله كذب، اي حبر على الاوراق ليبيا تبكي وتطلب من الليبيين في الطلاق، صدق هذاك لما قالكم شتات الافاق، مش موضوعي انتم مش عليكم منغني، ومش موضوعي الدولة حرب في فني، محبوس محروق دمي ما نرقدش متهني، مشكلتي وتفكيري وهمي كله ببعدي علي يمي، شيطان وجني تلقوا حياتي تاخد سوق جني، قال للشيطان ما تمشينيش علي جوك، عند افكار حتى ني على افكارك تتفوق، اعرض فكره على الشيطان هبل شعر طهره شوك، صيب حياتي تبروك واعره ما تقدوهاش، تعبت في حياتي وما في شي جاني بالبلاش، واقع اكشن حتى في الافلام مش بحتاش، مش زي الناس حياتي ما عرفتش علاش، وسواس النرفان انا احب الشيطان، انا عقليه اكبر من تاني مونتانا، ما تربوش احنا لزينا معانا، لو الكريدي نقز تجيب البنانا، ارقد وركح لي يا تالي وريحني، فرحك زعلني وزعلك فرحني، تعال صرحني قولها لي واشرح لي، صاحبي اللي يجيني فهمني، اركح لي ودالي خليني في حالتي، مالي ومالك ومالك ومالي، زنقوي زوالك للبخت والي المشاكل رسمالي، ما عندي شيء حياتي ما هي شعار، مانيش نجم ولا جيت هنا لليبيا ستار باش نقول الراب والناس تسمع مني، انا بعد الساعة 12 ترص البطمة نقلب جني عشيري. جميل جدا والله، جميل جدا. طبعا نروح حاجه مش متاهه من قبل ولا شيء، عندي حاجات خدمها ما حبيتش نقولها، قلت نقول حاجه جديده مش مقيلها من قبل ولا، فما نعرفش انا ما سالتش حتى اصحابي شنو رايكم في الاغنيه، فانتم اللي تعطوني رايكم في الاغنيه هذه. ما شاء الله ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. يمكن نكتب فيه كلمات، انا الكلمات كلها حلوه، كتبت واقعنا هذا ما جبت شيء، يعني ادائك جد راقي وجميل، رتمك حلو، ربي يوفقك. اني نعم صح بالضبط، اني نعم اني نعم. يا سراج مادام في فري ستايل قول لنا حاجه على ليبيا ستار. ما نحب نقول لك عليه حاجه انا بس هو في فري ستايل، انا صاحب الفري ستايل نتاعي، الفري ستايل نقوله، لكن الفري ستايل زي ما تقول هو ارتجال من الراس، ما نقدرش نوزن كلمتي هنا ولا لان في حاجات مرات يقول حاجه في كلمات مرات هذه هي بس، لكن انا عندي الحاجه هذه مش اني انا خايف ما نعطيهاش ولا بالعكس. انا مش عارف ليش عندي احساس انك تقدر تقدرها. حاول. اوكي give me beat. اعطيه بيت. هياو
فري ستايل. اياو هيب هوب ميوزك ام سي ميجو عشيري كلوك وايز يا مان نيجا نيفر دايز. من تونس لليبيا جات ما تفهم شي ام سي ميجو في ستار ليبيا ولا عضي النجومية هنا صفي المايك والدي جي تلقى ام سي ميجو والع وين ما تبي احنا احنا هم احنا وين ما نبو الراب الليبي عمي كيف ما تطلع مني عشيري سامحني بنغني كان نغني فريستايل اللي قدامي يقعد مش متاني عندي كلام نقوله كبير واكبر منهم هادم خيرهم وبالشرقاوي نقولهم كنهم ما نقولش في كلامي مجرد ركا كلمات استاذ وليد واستاذ حسن طرحات بالجودة بيك عشيري وين ما تبيني ما دردش فلوس من راب ما لقبتش انا نقبرقيني ليبيا ستار البرنامج هذا متاعي ما فيش داعي يعني باش نغني شفاعي كلامي هلبة سامحني ما نبيش نقول نعطي فراب في فري ونعطي نفي اولد سكول عندي هلبة اكرمك الله بيت بول عندي رود فاير ها طويل نلعب نا في الباسكت بول باش نكون نجم باش نكون ستار جات نغني هنا والراب ما نقولوش فيه بالعار نقولو في رسالة نوصلو فيها للرجالة كل شي واضح قبالة ميجو خلوه في حالة. الله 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 يا سلام يا سلام سمحني هو يبي راحة نفسية للفريستاير يا سلام وانت اكيد تقول وانت مرتاح راهو يا ميجو ربي يحفظ الوليد صاحب ذوق وتعرف عندي نعم انا اول ما شفته هنا في المجاميع في داخل الفندق ما كنتش نتوقع انه هو هاوي الراب ولا موسيقى الراب انا نشوف فيه كنت اتوقع انه هو في لون اخر فبالتالي اني الحقيقة الان منبهر بما ما قدمت يعني وقنعتني كثيرا بالرغم اني كنت زعلانه حتى اول ما غنيت قلت اشرت لنا احنا لجنه قلوب سوداء لكن مش هذا المضمون لما القلوب السوداء احنا اكيد ما يقصدش اكيد ما يقصدش علينا لا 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 مستحيل يعني استاذ حسن انت قدرك كبير وعالي ومش يبي سلوم ولا طياره يبي مركبه فضائيه بس نوصل احنا انتم في جنبه غادي في الجهه الثانيه انت نعم بكل جداره وهنيا حتكونوا معنا ان شاء الله ان شاء الله يا رب. بالنسبه لك انت سراج يعني بسم الله ما شاء الله من ناحية الكلمات من ناحية الحضور عندك ستايل خاص يعني يختلف على الباقين اللي أنا شفتهم. نعم شكرا الله وفيك. اللي احنا جايين كلنا على خاطرنا ليبيا ستار فأنا لازم نكون ليبيا ستار.